الشخص اللي عنده وجهين، وجه ايجابي وجه سلبي، هذاك حرزوا رواحكم منه ودوا الحيطه والحذر منه. واذا صادفتوه ولا هضرتوا معاه وزنوا كلامكم وعرفوا واش تهضروا هكا باش ما توقعوش في الخطا انه يفسد لكم ولا يخسر لكم العلاقه اللي بينكم وبين الاخرين. السلام عليكم ومرحبا بكم. كما شفتوا في العنوان، كما شفتوا في الصوره المصغره، الفيديو تاعنا تاع اليوم راح يكون على الشخص الذي يمتلك وجهين او الشخص ذو وجهين اللي عنده وجه ايجابي ووجه سلبي. خوتي قدام ما نبدو في الموضوع تاعنا تاع الفيديو اللي نهار اليوم، وقدام ما نبدو نشرحوا بغينا نهضروا في الفيديو تاعنا تاع اليوم، خوتي اللي مازال ما اشترك في القناه يشترك في القناه ويفعل زر الجرس هكا باش يوصله كل جديد، ويدير اعجاب بالفيديو ويخلينا تعليق. هيا خوتي تهلوا وديروا كما قلت لكم واشتركوا في القناه هكا باش تدعمونا باش نقدموا لكم الافضل ان شاء الله. دروك بلا ما نطول عليكم ندخلوا في الفيديو تاعنا ولا في الموضوع الفيديو تاعنا تاع اليوم. الشيء الاول اللي غادي نديروه هو نعرفوا من هو الشخص الذي يمتلك وجهين، ولا من هو الشخص ذو الوجهين. الشخص ذو الوجهين هو ذاك الانسان اللي يمتلك وجهين، وجه ايجابي وجه سلبي. بمعنى الانسان هذاك كي يهضر معاك في وجهك يضحك ويهضر معاك بالحسنى ويفرح لك ودائما يكون معاك، بصح من موراك كي تروح وراء ظهرك موراك نتايا يغدرك، يهضر فيك غير في الشر، يهضر عليك غير في السوء، يقول لك هذا ما يسواش، انسان هذا ما يتعاشرش، يخلق لك اسباب تاثر عليك وتطيح من قيمتك عند الناس الاخرين. هذه هي التعريف تاع هذا الشخص ذو الوجهين. وحاجه ثانيه يمتاز بها واللي هي انه يفسد العلاقه اللي بينك وبين الاخرين، يمكن بين الاقربائك واصدقاء المقربين. لهذا لازم على كل واحد قدام ما يهضر ولا قدام ما يتحاور مع انسان هاد الناس اللي يمتلكوا وجهين، الحاجه الاولى يوزن كلامه ويعرف شو يهضر. الحاجه الثانيه يدي الحيطه والحذر منه حتى باش ما يوقعش في الخطا اللي يخليه يفسد العلاقه بينه وبين الناس ولا بينه وبين المحيط تاعه. وما يكونش هذا الانسان اللي يمتلك وجهين السبب في تقليل القيمه تاعه في المجتمع، ما يكونش زعما هو السبب باش قيمتك تقل بين افراد المجتمع ولا يشوفوك الناس القراب ليك ولا المحيطين بيك بنظره سلبيه. كي تولي تشوف هذا كل شيء بسبب هذا الانسان اللي يمتلك وجهين. علاه انت كي كنت مقابله وكنت تهضر معاه كان يشكر فيك، كان يهضر معاك في الحسنى، وكان داير زعما بينك وبينه علاقه حسنه، داير ثقه بينك وبينه، وانت تهضر كلام حقيقي. هو شاه يدير يحرفه من موراك ولا يعاوده بصيغه واحده اخرى، هذيك الصيغه اللي تخسر بينك وبين الناس ويفسد العلاقه بينك وبين الناس. لهذا دي انت الحيطه والحذر منه ووزن كلامك قدام ما تهضر معاه في اي حاجه ديرها. وهذا الشخص اللي يمتلك وجهين عنده صفات اللي يمتاز بهم واللي بها تقدر تعرف الانسان هذا كي داير، اسكو يمتلك وجهين ولا لا، اسكو عنده شخصيه قويه ولا لا، ولا بالمعنى صريح اسكو مفسد العلاقات. الصفه اللي يمتاز بها واللي هي انه يفسد العلاقه بينك وبين المحيط اللي داير بيك ولا بين الاصدقاء تاعك. الغرض من هذا الشيء اللي يديره هو انه ما يخليش بينك وبين اصحابك علاقه وطيده وعلاقه حسنه، بالعكس دائما يخسرها، دائما يكون السبب في ان تكون مشاكل بينك وبين اصحابك، بينك وبين عائلتك، بينك وبين اقربائك. ربما تهضر معاه انت ولا تصادف معاه في كلام تهضر معاه هكا حوار، هذاك الحوار هو يبدله ويديره بصيغته ويدخل فيه هذاك الحقد وذاك الشر اللي يخلقه هو باش انت تولي بينك وبين صحابك ولا بين الاقرباء تاعك عداوه. هذه الصفه الاولى. الصفه الثانيه هو انه يكذب الحقائق، يعني اذا كنت معاه وانت قلت له حقيقه زعما هذيك حقيقه، اي شيء زعما صرا وقلت له ليه وحكيته له من بعد هو يحرفه ولا يكذبه، هذيك الحقيقه ما يقولهاش، ربما يخسر بينك وبين صاحبك وما يقولش الحقيقه، وبعدها انت توقع في مشاكل كبيره ويمكن العلاقه اللي بينك وبين صديقك تنتزع وما تبقاش وتولي دائما في مشاكل بينك وبين الصديق تاعك. يمكن ما تولوش
تشوفوا بعضياتكم بعض، تولوا متدابزين بينك وبينه، تولي علاقتكم سيئه، تولي ما تتقابلوش، تولي ما تتشاموش. هذه الصفة الثانية، هي أنه يكذب الحقائق. الصفة الثالثة والأخيرة اللي يمتاز بها هذا الإنسان ولا هذا الشخص الذي يمتلك وجهين، هي أنه في الوجه تاعك ولا مين يكون مقابلك يتكلم دائما معك بالحسنى ويضحك في وجهك ويولي يشكر فيك ويخليك دير الثقة فيه. انت كي تولي تهضر معاه وتولي تتحاور معاه وتقول اللي عندك، وهذا الخطأ اللي يوقع فيه معظم الناس، هي أنه يحكي كاع اللي عنده وما يديرش حيطه والحذر وما يوزنش كلامه واللي يهضر هكا يحل قلبه نقولوا حنايا ويهضر. هذا الشيء السلبي اللي عندنا حنايا، هذا اللي يخلي فرصه ويخلي ثغره اللي يستغلها هذا الانسان ولا هذا الشخص اللي يمتلك وجهين، على انه من وراك ولا بعد ما تتفارقوا انت وياه يولي تاني يهضر بيك في السوق ويولي يهضر فيك بين الناس، يقول هذاك الانسان ما يسواش، هذاك الانسان منافق، هذاك الانسان كذاب، هذاك الانسان خلاط يخسر بين الناس، ودائما يقعد ينعت فيك ويقعد يهضر عليك في السوق ويجبد الاشياء السلبيه تاعك وما يذكرش الاشياء الايجابيه. لهذا ننصح انا كل واحد انه يدي الحيطه والحذر، دائما يوزن كلامه اذا تصادف وتلاقى مع هاد الناس ولا مع هذه الفئه من هاد الناس اللي يمتازوا واللي عندهم وجهين. ودروك غادي نعطيكم كيفاش ديروا باش تتعاملوا مع هذا الانسان ولا مع هذا الشخص. الحاجه الاولى اللي ديروها واللي هي انكم ما تصدقوهش ووزنوا كلامه، اي بمعنى اي حاجه يقولها لكم ما تصدقوش وما تامنوش وما تخلوش هذه الكلام اللي يقولها لكم على ان حقيقه، لا انتم تسمعوا من الطرفين، لان القاضي يسمع بين الطرفين. الشخص اللي عنده وجهين يمكن يكون السبب في انك تخسر علاقتك بين الصديق تاعك. لا انت كي يجي يهضر لك ولا يجي يقول لك اشياء سلبيه ولا يقول لك هضر فيك فلان ولا يقول لك باللي قال عليك فلان كلام ما يسواش ولا يقول لك باللي فلان غير هو قال هضر عليك سلبيه وقال لك انت وانت وانت وانت، لا انت ما تتقاش ديريكت ولا مباشره دير عليه وتروح تتشاجر مع الصديق تاعك وتخسر علاقتك بينك وبين الصديق تاعك. لا، اسمع الطرفين، اسمع منه واسمع من صاحبك. ربما وعسى يكون هذا الانسان اللي جا عندك واللي يمتاز بالوجه السلبي وايجابي يخسر بينك وبين الصديق تاعك. الشيء الثاني كما قلت لكم دروك هو انك تقارن بين كلامه وكلام الاخرين، بين كلامه وكلام الصديق تاعك. ما تصدقش غير طرف واحد، لا انت اسمع على الطرفين، يمكن يكون غلط ويمكن يكون على صواب، انت ما تبقاش تعرف. كما قلت لكم انك تقارن بين كلامه وكلام الاخرين. الحاجه الثالثه واللي هي انك ما تعطيش كل ما عندك، يعني اذا تحاورت معاه ولا اذا تصادفت معاه وجبدتوا موضوع ولا بديتوا تتحدثوا في موضوع ما وهذاك الموضوع يمس شخصيتك نتايا ولا يكون فيه بعض الاشياء اللي تهضر فيها وتصرح بها اشياء، انت لا ما تعطيش كلش اللي عندك للناس ولا لهذه الفئه اللي يمتازوا بالوجهين كما قلت لكم، وجه ايجابي وجه سلبي. انت دائما خلي حاجه لنفسك وما تعطيش كلش، ما تحكيش كاع اللي عندك وما تخليش قلبك دائما محلول وما تفرغش كاع اللي في قلبك، لا وزن كلامك وعرف اش تقول امامه. وثاني حاجه ثانيه هي انك دائما قدام ما تخرج اي حاجه من فمك اعطيها وزن. كما تعرفوا الكلمه كرصاص، اذا خرجت ما توليش، باش ما تطيحوش في الغلطه هذه لازم دائما ما تعطوش كاع اللي عندكم وما تخرجوش كاع اللي عندكم. الحاجه الرابعه والاخيره واللي هي انك دير بينك وبينه مسافه احترام، يعني احترمه وهو يحترمك، ما تخليش ديك الود ولا ديك العلاقه تكون وطيده. غادي الانسان غادي يستغلها وغادي يستغلها لاغراض سلبيه ماشي حتى ايجابيه، قادر يخسر معاك في اي لحظه وقادر يفسد العلاقه اللي بينك وبين الاصدقاء تاعك ولا بين الاقرباء تاعك في اي لحظه. يمكن انك تسبه ولا علاقتك بينك وبينه تفسد. هذاك الانسان يستغل هذه الفرصه على انه ينشر ولا يفسد العلاقه اللي بينك وبين الاخرين ولا بينك وبين الاقارب تاعك ويجعلها فرصه ليه
باش انت يحطمك ويخسر بينك وبين الناس. خوتي كما قلت لكم انتم دائما قدام تجبدوا موضوع ما بينك وبين هذه الفئه اللي حكيت عليها واللي هي الشخص الذي يمتلك وجهين، وجه ايجابي وجه سلبي، دائما وزن كلامك قدام ما تهدر، دائما دير الحيطه والحذر، ودائما عرف اش تقول مين تكون معاه، وباش هكا ما يستغلش الضعف تاعك ويستغلها في حاجات اخرى اللي تفسد علاقتك بينك وبين الناس. وخوتي كان هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم اللي حكيت لكم فيه على الشخص الذي يمتلك وجهين، وجه ايجابي ووجه سلبي. عطيتكم التعريف تاعه ولا كيفاش هو معرف هذا الانسان، باش كي تطيح فيه تعرف كيفاش داير وتدي الحيطه والحذر منه. وقلت لكم ثاني الصفات اللي يمتاز بها هذا الشخص الذي يمتلك وجهين، وكذلك مديتكم في الاخير طريقه ولا كيفيه التعامل مع هذا الشخص. خوتي ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنسوش خوتي ديروا لنا جيم في لا فيديو وتخلوا لنا تعليق، وحاجه مهمه واهم هي انكم تشتركوا في القناه. اللي مازال ما اشترك في القناه خوتي يشترك في القناه ويفعل زر الجرس، هكا بيوصله كل جديد، واي فيديو جديد نديره ولا ننشره في اليوتيوب يكون هو من الاوائل اللي يتفرجوا. وان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم منفعكم وديتوا منه نقاط اساسيه. خوتي نخليكم على خير ونتلاقوا في الخير والسلام.